هعمل معاكم احلى طبق لسلطه البطاطس بطريقه سهله طعمها حلو قوي. ولو اول مره تشوفوني، انا اسمي فاطمه ودي قناتي. يا ريت ما تنسيش تحطي لايك للفيديو واشتراك في القناه وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. واول حاجه هعملها هجيب 4 بطاطسيات او اي بطاطس احنا عايزينها حسب كميه الاكل اللي احنا هناكلها. انا جبت 4 بالشكل دوت كده، غسلتهم من اي رمله ومن اي طينه. البطاطس بتكون وسط، ما بتكونش كبيره جامد. هجيب بقى الحله او ايا كان اللي هنسلق فيها البطاطس. هبدا كده ان انا احط البطاطس بتاعتي بالشكل دوت، واحط كمان معلقه من الملح. بعد كده هشيل البطاطس دي وهرفعها على النار لغايه ما تتسلق 3/4 سوا، وهسيبها تبرد تماما. وهبدا ان انا اقشرها وهبدا ان انا اقطعها مكعبات بالشكل دوت. واهم حاجه ان البطاطس ما تتسلقش السلق كامل، تتسلق كده 3/4 سوا. وهشيلها واسيب البطاطس تبرد تماما. بعد كده هبدا ان انا اقطعها مكعبات. مش بنقطع البطاطس وهي سخنه عشان ما تبقاش مهروسه مننا. طريقتها سهله جدا، حلوه قوي في الفطار على رمضان، طبق جانبي كده على السفره. وزي ما انتم شايفين هنا كنت خلاص خلصتها بالشكل دوت كده. الخطوه اللي بعد كده هجيب قرن فلفل اخضر وقرن احمر، بيبقوا طبعا قرن حامي وقرن بارد، هقطعهم كده قطع صغيره بالشكل دوت. بعد كده هجيب الخضره، معايا شبت وكزبره هقطعهم ناعم. طبعا سلطه البطاطس اساسها بتبقى في الشبت، هقطعهم ناعم بالشكل دوت كده. بعد كده هجيب فصين كبار من الثوم برضو نعمتهم بالشكل دوت كده. ودي كده المكونات الاساسيه بتاعه سلطه البطاطس. بعد كده في طاسه على النار احط شويه زيت كده حلوين واسيبهم يسخنوا كويس. بعد كده هنزل عليهم التومه كده، هديلها كده تقليبه بسيطه. اول ريحه التوم ما تطلع وياخد كده اللون الذهبي بالشكل دوت، نزلت عليه بالفلفل. هديلهم برضو تقليبه كده لغايه الفلفل ما يدبل حاجه بسيطه، مش بنسيبه ياما على النار، تقليبه واحده بس كده بالشكل دوت. بعد كده هنزل بالبهارات، نزلت كده بشويه شطه حمر وكمان شويه بابريكا وشويه كمون وشويه ملح، وهديلهم برضو تقليبه كده على النار. في الوقت دوت بقى ريحه التوابل بدات تطلع مع ريحه الفلفل كده ومع الثوم، ريحه حلوه قوي. هسيبها بقى تبرد تماما. بعد كده هنزل عليها بالخضره اللي احنا كنا منعمينها. واهم حاجه ان احنا بنسيب الخلطه دي تبرد تماما قبل ما نحط عليها الخضره. تمام، بعد ما ضفنا الخضره واديتها تقليبه، هضيف برضو البطاطس بتاعتنا وقلبتها كده تقليبه حلوه لغايه ما اتشربت كده او اتغلفت بالحشوه بتاعتنا. وطبعا احنا هنا مطفيين النار تماما. هديلها تقليبه حلوه وبندوقها، لو محتاجه شويه ملح او محتاجه شويه كمون بنحط لها. حلوه قوي على السفره في رمضان، طبق جانبي بجد جميل، طعمها حلو قوي بالشبت كده. وسلطه البطاطس من الاكلات الاقتصاديه المعروفه، طبعا كلنا بنحب سلطه البطاطس، بتبقى اساسيه كل يوم على السفره. طعمها حلو جدا وطريقتها سهله، ما تتاكلش كده غير بالشبت والثوم، وطبعا بتكون قرن فلفل حامي كده عليها. جربوها بقى وقولوا لي رايكم في الكومنتات. ولو وصلتوا معايا لغايه اخر الفيديو، يا ريت ما تنسوش تحطوا اللايك والشير والاشتراك في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. اشوفكم في فيديو جديد، مع السلامه.